بس باعوا بنات، هذا الفستان اشقد حلو ويجنن. باع اللي عندها perfect، صدق ولا غلطة. تظني كذاب يا اخي، طالبيني بطلابه. انا رجال قاعد هنا بالبرنامج امر بالمعروف وانهى عن المنكر. واو. لا بعد عيني عيني، قمنا نسوي شغلات جديدة على عنادكم. الله فتحها بوجهنا وصار عندنا شغلات جديدة وطاقة مال ذولا الكبارية. كلمتهم الشهيرة: شهودة، ليش ماكو شي برقبتك؟ أنا شو أسوي؟ ألبسها قبل هذا التعليق، بس هذا اللي جا قدامي. جمعة مباركة يا روحي. يلا اترخص اني.